بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي مشاهدينا الكرام. لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم منا كل جديد إن شاء الله. وإليكم أهم الأنباء وإليكم النشرة الإخبارية القصيرة، ونبدأ بالعناوين. حزمة إصلاحات اجتماعية لتحسين أحوال أصحاب المعاشات بزيادة 31 مليار جنيه. قبل ساعات من زفاف ابنه محمد فؤاد يتعرض لموقف محرج في الساحل الشمالي. أعرف نصيب الفرد من السلع عاجل لكل أصحاب البطاقات التموينية بعد القرار الجديد. بعد إصابته بفيروس كورونا أحمد فتحي يكشف تطورات حالته، وإليكم تفاصيل هذه العناوين. حزمة إصلاحات اجتماعية لتحسين أحوال أصحاب المعاشات بزيادة 31 مليار جنيه. قدم برنامج صباح الخير يا مصر عبر القناة الأولى والفضائية المصرية تقريرا بعنوان حزمة إصلاحات اجتماعية لتحسين أحوال أصحاب المعاشات، وأكد التقرير أن الدولة المصرية تستهدف الارتقاء بمستوى معيشة المواطنين والخدمات المقدمة لهم، خاصة فيما يتعلق بأصحاب المعاشات. وأشار التقرير إلى أن قرار الرئيس عبد الفتاح السيسي لدعم أصحاب المعاشات، وبينهما قرارات زيادة المعاشات بنسبة 13%، تكلفة إجمالية حوالي 31 مليار جنيه يستفيد منها نحو 10,500,000 مواطن. وتابع بدء العمل على تحسين المعاشات منذ سبتمبر 2014 عندما أصدر الرئيس عبد الفتاح السيسي قرار جمهوريا بقانون رقم 120 لسنة 2014 بتعديل قانون التأمين الاجتماعي لإلغاء حرمان أصحاب المعاشات المبكر من الزيادة المقررة بالمادة 165 لتحسين المعاشات المنخفضة، وتم التعديل بأثر رجعي من تاريخ 1/7/2013. وننتقل إلى خبرنا التالي. قبل ساعات من زفاف ابنه محمد فؤاد يتعرض لموقف محرج في الساحل الشمالي. تعرض الفنان محمد فؤاد لموقف محرج قبل ساعات قليلة من احتفال بزفاف نجله عبد الرحمن مساء يوم الجمعة داخل منزله بمنطقة الساحل الشمالي، والذي سيحضر عدد من النجوم الفن لمشاركة زميلهم أسعد لحظات حياته. بدأ المعازيم بالتوافد إلى منزل فؤاد منذ ليلة الخميس، إلا أن الأخير فوجئ بعدم استيعاب منزله الأعداد الموجودة، مما دفعه لاستئذان عدد من جيرانه لاستضافة عدد من المعازيم لحين موعد الفرح. ولقى طلب فؤاد قبولا وترحيبا من جيرانه، خاصة أن فترة إقامة المعازيم لن تتعدى ساعات. وكانت آخر حفلات الفنان محمد فؤاد في عيد الأضحى المبارك الماضي بالساحل الشمالي، حيث قدم باقة من أبرز أغانيه. وننتقل إلى خبرنا التالي. أعرف نصيب الفرد من السلع عاجل لكل أصحاب البطاقات التموينية بعد القرار الجديد. تواصل وزارة التموين والتجارة الداخلية صرف السلع التموينية عن شهر أغسطس من منافذ التموينية المتماثلة في منافذ جمعيات وفروع الجمعيات الاستهلاكية والمجمعات والبقالين التموينيين بواقع 50 جنيه للفرد داخل البطاقات التموينية حتى 4 أفراد من الساعة 7 صباحا حتى 7 مساء. ومع بداية شهر أغسطس أصدر الدكتور علي المصلحي وزير التموين قرارين بشأن المقرر التموينية لأصحاب البطاقات، وهما زيادة كمية سلع الأرز الذي يتم صرفها على بطاقات التموين، تم صرف كيلو أرز لكل بطاقة تموينية عدد أفرادها أقل من 4 أفراد، وصرف 2 كيلو أرز على البطاقات التي يكون عدد أفرادها 4 أفراد فأكثر. أما القرار الثاني فيتمثل في زيادة سلع الجبنة، وهي من ضمن قائمة السلع التموينية التي توفرها وزارة التموين لأصحاب البطاقات، حيث ارتفاع سعر ربع كيلو الجبنة بزيادة 25 قرشا ليكون بسعر 5 جنيهات بدلا من 4 جنيه 75 قرشا، كما ارتفع سعر نصف كيلو الجبنة 50 قرشا ليكون 9.75 جنيها بدلا من 9.25 جنيه. أما عن أسعار السلع في البطاقات وفقا للقرارات الوزارية بشأن صرف السلع التموينية لأصحاب البطاقات، فيبلغ نصيب الفرد من السلع الأساسية بواقع 50 جنيها على بطاقات التموين كالآتي: 2 كيلو سكر بسعر 17 جنيه، زجاجة زيت للفرد بسعر 17 جنيه للزيت الخليط وزنها 800 ملي، أو زجاجة زيت خليط وزنها 1 لتر بسعر 21 جنيه، كيس مكرونة بسعر 8 جنيهات للكيلو، كيس دقيق معبأ بسعر 7 جنيهات للكيلو،
ويكمن اختيار سلع أخرى بدلا من الدقيق أو المقارنة بسلع أخرى. تطرحها الوزارة ضمن قائمة سلعها التموينية، وهي كمامة بسعر 8.5 جنيه، الأرز المعبأ 1 كيلو جرام بسعر 8 جنيه، مكرونة 1 كيلو جرام بسعر 8 جنيه، مكرونة 500 جرام بسعر 4 جنيهات، شاي ناعم 40 جرام بسعر 3 جنيهات، عدس مجروش 500 جرام بسعر 8 جنيهات، مثلث صناعي 800 جرام بسعر 17.25 جنيه. وننتقل إلى خبرنا التالي. بعد إصابته بفيروس كورونا، أحمد فتحي يكشف تطورات حالته الصحية. كشف الفنان أحمد فتحي عن تطورات حالته الصحية بعد إصابته بفيروس كورونا خلال الأيام الماضية، وتلقى بروتوكول العلاج ومكوسه في المنزل. وقال أحمد فتحي في تصريحات خاصة عن تطورات حالته الصحية ورحلته مع فيروس كورونا: الحمد لله أنا في تحسين كبير بفضل. ونفى أحمد فتحي في تصريحات سابقة ما تم تداوله خلال الأيام الماضية حول تعرضه لمضاعفات وتدهور حالته الصحية بعد إصابته بفيروس كورونا، مشيرا إلى أنه لم يمر أو يصيب بضيق تنفس. وأكد تناول الدواء والمتابعة مع الأطباء بشكل مستمر، وطلب الجميع بالدعاء له بالشفاء العاجل وتخطيه تلك الأزمة. وفي سياق مختلف نافس الفنان أحمد فتحي في الماريثون الرمضان 2021 بمسلسله وحازم جورة إعجاب محبيه وجمهوره. وشارك أحمد فتحي في بطولة مسلسل أحسن أب. وننتقل إلى خبرنا التالي. دار الإفتاء تصدر فتوى هامة بخصوص ارتفاع درجات الحرارة. قالت دار الإفتاء المصرية أن صدقة الماء في شدة الحر من أعظم القربات وسقي العطشان، سواء كان إنسانا أم حيوانا أو طائر، وإن كان عمل قليل ولكن نفع كبير وأثر عظيم. واستشهد دار الإفتاء المصرية عبر صفحته الرسمية على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: وافرغ من دلوك في دلو أخيك لك صدقة. رواه الترمذي في جماعة. تتوقع هيئة الأرصاد الجوية أن يشهد غدا السبت استمرار الارتفاع في درجات الحرارة، ليسود طقس شديد الحرارة رطب على القاهرة الكبرى والوجه البحري، حار رطب على السواحل الشمالية، شديد الحرارة على جنوب سيناء وجنوب البلاد، وارتفاع نسبة الرطوبة مما يزيد درجة الحرارة المحسوسة عن المتوقعة بقيم تتراوح من بين 4 إلى 2 درجة. وعن حالة الطقس ليلا، فيسود طقس مائل للحرارة رطب على القاهرة الكبرى وباقي الأنحاء. وأوضحت هيئة الأرصاد الجوية أن غدا السبت شبورة مائية في الصباح الباكر على بعض المناطق المؤدية إلى القاهرة الكبرى والوجه البحري والسواحل الشمالية، وفرص أمطار خفيفة لمتوسطة تكون رعدية أحيانا على مناطق من جنوب البلاد وسلاسل جبال البحر الأحمر، قد تصل لسيول حتى حلايب وشلاتين على فترات متقطعة من وجود نشاط رياح على مناطق من القاهرة الكبرى تكون مثيرة للرمال والأتربة على جنوب الصعيد. ونشكركم على حسن استماعكم، ولكم منا كل التحية والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.